الاخوان والاخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا اخوكم يوسف، كنحييكم من قناتكم ايريك اش نيوز. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الاخوان جيت نهضر في واحد الموضوع اللي شوية ما يعني ماشي شي موضوع مهم، غير واحد الراي غادي نعطيه. كون ان عندنا قناة يعني عامة كتهضر في شتى المواضيع، فقلت نهضروا في هذا الموضوع، ما يعني ما فيها باس نناقشوه. والموضوع هو يعني هادشي الضجة اللي نايضه في المرة، تقلب كتلقى الياس المالكي، شوف تيفي، الياس المالكي شلوح، غير شلوح، غير شلوح، ناضوا جمعيات اعتقلوه. دابا قال لك ودي مع التنازل، ما المحامي قال لك ودي محامي زهراش، المحامي ديالو زهراش راه محامي معروف، هو اللي كان دافع عليه، قال لك ودي راه كاين التنازل صافي طططن. لكن نهضروا في هذا الموضوع هذا بواحد الطريقة اللي انا شوف، انا باش تفهموني، انا ما مع الياس المالكي، ما ضد الياس المالكي، ما مع هاد الجمعيات، ما ضد الجمعيات، انا ضد شوف تيفي. نكون معكم واضح، انا هاد القناة هادي دائما ما كان عندي منها موقف، دائما ما كنت كنتمنى انها تحيد، لان خنازت صراحة، ولات خانزه، تجيب لنا غير الشواذ الجنسيين والعاهرات يجيو يهضروا ويعطيونا رايهم ويفتيو في امور اللي لا تخصهم، وشي حوايج صراحة في قصص جنسية يدوزو لنا هادي. سمعوا بنت الليل شنو وقع ليها مع هاد ال client، سمعوا التخربيق هذا عينا منه، ما صافي الله يجعل البركة. ما كرهتش انا المغاربة يتضامنوا في هاد القضية، يحيدوا عندنا هاد الزبل هذا، هاد القمامة، الفضلات ديال اليوتيوب ولا ما عرفتش، ما عندها حتى شي، هاز الميكرو كيدورو. ولا لا، واحد القضية نعاودها لكم، السي رضا مشكور. المهم الدري جاب ما عرفتش شي 16، نظن شي 16 ونص في الباك، 17 في الباك، دري مكفوف في قنيطره. جا عنده السيد في واحد الهيئة، ما صحفي ما عنده بطاقة الصحافة، جايب معاه ليزيات وكيصور من التليفون وباغي يدير مع الدري interview. فهمت انا كون عطاو للدري الميكرو نيت ويقولوا له خرج اخويا انت دير مع هاد خونا interview، كاع هضر مع راسك، والله الا حسن. الا الحالة قال لك، قال له حق راه يلا جينا من واحد مسرح الجريمة في سوق الاربع، داخل عنده تقاشرو خانزين، يعني ما صحافة ما تلعبه. عارف انا الصحفي هو اللي يكون عنده واحد الكارت بطاقة الصحافي وكياخد على ود الدبلوم اللي دار في معهد الصحافة، ماشي غير جي وفرق بطائق الصحافة على من والو. المهم ما علينا، دابا نطولوا في الفيديو هكاك ما كاينلاش. هادشي كامل ناض بسبب قال لك ودي الياس المالكي واحد المقطع في stream فيه شي 9 السوايع ولا 10 السوايع، قال فيه الشلح كيبقى غير شلح، الشلح عقلو صغير. دابا السؤال، انا والله ما غنعاتب لا الياس المالكي لا هاد الجمعيات، دبروا راسهم. السؤال انا بغيت نعرف حاجة وحده، علاش تنخليو الاشياء المهمة وتنمشيو للقشور؟ هاد الياس المالكي والسب غير الشلوح، يتسب الله، حرف آية قرآنية وما دوا مع حد. تال دابا السيد فاش بغى يشارك في الكينكس ليغ ومعيط له بيتي لود هاد كاس العالم وكذا، وغادي يجمع واحد لعابه قدماء وكذا ويمشي يلعبوا في الطاليان يمثلوا المغرب، عاد بان ليهم هما حكا اجي راه سب الشلوح وما فتهم يسب الله. ها ياك الله ديالنا كاملين، حنا كاملين خصنا نوضو نهللو. فكتو تابعكم السيد نجح، ولا بمعنى اخر شوف تيفي هي اللي مزيداكم، شوف تيفي هي اللي دايرة لكم، جابتكم وديك اللعبة وسيروا دعيوه واجي ونجيبوا هاد الجمعية وندعيوه، تتستغل الفرصة. لان شوف تيفي حنا عارفين ان كانت عندها من شحال هادي عندها واحد الحساسية من الياس المالكي، لانه كانوا بغاو يعيطوا له وما بغاش يجي عندهم، كيقول لهم نتوما ما قناة ما تلعبوا وكيسبهم، فلقاوها له وجابوكم نتوما بيادق زيدوكم القدام او خدمتو. هذه هي الحقيقة، اللي بغى يتقبلها يتقبلها، اللي ما بغاش يتقبلها ما يتقبلهاش. سدوا الموضوع ديال الياس المالكي. انا هاد الجمعية كنسول كنتسائل فين كانوا هاد الجمعيات هادو؟ دابا هادو عا 15 جمعية، فين هما الجمعيات الاخرين وفين كانوا ملي كان ناض اخنوش وقال المغاربة خصنا نعاودوا لهم التربية؟ ها؟ فين كانوا هاد الجمعيات ملي ناض وهبي قال هذا غسوسي؟ ها فين كانوا؟ سؤال، انا عندي كنتسائل دابا، ما كنقصف حتى شي واحد، ما يعني ما كنقول له ودي انت ولا انت ولا. فين كانوا؟ فين كاينين هاد الجمعيات دابا حاليا؟ باقي الناس الشلوح، حيت هادو شلوح، نتوما شلوح وهادو شلوح وكاملين شلوح امازيغ. فين كانوا هاد الجمعيات ملي دابا حاليا باقي الناس تتبات في الخيام، باقي ما بنوش لهم ديورهم من مور الزلزال، ودابا راه عام والزيادة داز على الزلزال؟ ولا حاضرين في التصوار نهار ضرب الزلزال، اللي شرا جوج خناشي ب100 درهم ديال الطحين و5 يطرو الزيت وقالب السكر يطلع يبدا يصور لينا. ديك الساعة كان عاجبكم الحال، كاين دابا حيت عارفين الاضواء طفات، ال buzz مشى، الكاميرات مشاو، صافي حتى واحد كلشي تكمش. ونوضو دافعوا، ها نوضو دافعوا على الشلوح اللي بصح شلوح، اللي في الامازيغ، عفوا في الاطلس، في خنيفره، كيموتوا بالبرد كل عام. ها العيالات اللي تيمشيو 30 كيلومتر باش يعمروا واحد البرميل ويجيو هازينو فوق كتافهم. العيالات اللي تيمشيو يحطبوا في الغابة حيت ما عندهمش الضو باش غادي يديروا الشوفاج باش يدفيو. ها شوف، انا كنقول لكم شو ودي واحد راكم درتو غلط حيت مشيتو دعيتو الياس المالكي. لا لا لا، ما كندافعش على الياس المالكي، انا كنرتب لكم المسائل من يعني الفوق لتحت، من الحوايج المهمين الحوايج اللي اقل اهميه. الا جينا نهضروا على الحوايج المهمين راه هما هادو، الاشياء المهمين راه هما هادو. بغيتو ما بغيتوش ادبروا راسكم، هادشي اللي كاين. هادي مجرد واحد الحملة من شوف، غنقول شي كلمة ماشي هادي، شوف تيفي، باش تزيدكم القدام و بالدارجة ديالنا بيعتكم العجل ولا بهذا المصطلح هذا، وانتم مشيتو في قفة مدفقه وغاديين وتتهللوا واع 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 واع. ها هو الياس المالكي دابا راه تفاهم مع الاخرين، غيخرج. شوف تيفي عاوتاني غتدبر له شي زبله اخرى وهي غاده، لانه هو المشكل عندهم مع شوف تيفي، حنا عارفين هادشي قبال عارفينه. شوف تيفي تقلب، وانا نرجعو لشوف تيفي، نساو نسدو هاد الالياس المالكي. شوف تيفي خصها فيديو بوحدو، ولكن انا مسمي بالاسماء دابا في نهضركم. ديك فاطمة الزهراء الصحفية ما تتهضر français، ما تتهضر l'anglais، ما تتهضر مزيان، ما عندها niveau، ما عندها والو، هازه ميكرو كدور فين كان شي كارثه. سيداتي سادتي، نشوفوا هاد السيد هذا اللي اغتصبوا له بنته حتى ماتت، شنو الاحساس ديالو؟ شنو الاحساس ديالو؟ شدك الميكرو وضربوا لك على وجهك من الاخر، باش تجي انت تسولي واحد السيد مسكين مقصح، انت حاطه له ميكرو. شوفوا معانا ولد عم خو صاحبة مول البار اللي سدوه ليه. واش دي صحفية هادي؟ واش دي صحافه؟ واش دي قناة اعلاميه؟ دابا بغيت نعرف دابا على برا مثلا المغرب لاعب منتخب، مشيتو نتوما باش غتمثلونا حكا السلام عليكم، حنا شوف تيفي منبر اعلامي مغربي. مشيو الناس تكتبوا كما كانوا عرب ولا دول شوف تيفي في يوتيوب، طلع لهم ديك الفضيحه، اما مصور الخضاره مضاربين، ها شي بنت ما نعرف حملات، مشيو يصوروا معاها كيفاش حملتي. تخربيق شد الزبل. كونوا شوية مهنيين، كونوا شويه تعرفوا تهضروا، عرفوا تعزلوا الناس اللي تخدم، عرفوا. ما واحد المدير ديال شوف تيفي حنا عارفينو، dossier راه كاع المغاربة عندهم، بلا ما نبقاو نهضروا بزاف. شوف، هذه رسالة للمغاربه، ما يبقاش اللي يجي يقيدكم، ماشي اللي جا. شوف، فكر ملي تصنت الفيديو، خدم هذا دماغك، خدم الدماغ ولا ديت الشيء. كيفاش هاد الناس هادو كيحيحوا على المالكي وما حيحوش على الحكومة باش تلقى حلول لهاد الناس هادو اللي ضربهم الزلزال وباقي ما تبناوش لهم الديور، وباقي باقن وباقن وباقن وباقن؟ كيفاش هاد الناس هادو محيحين على شي حاجة ماشي شي حاجه، هي سب راه سب وخصو يتعاقب، ولكن خلاو الاساسيات ومشاو لنا للقشور؟ بحال شي واحد دابا شد بيضة قشرة، لاح البيضة وبقى شاد القشور كيلعب بهم باغي ياكلهم. ما يمكنش، اسمح لي، نوض نوض، هذا اخنوش هذا نوض هضر عليه، ولا ما عندكش الجرأة تهضر على اخنوش. جاو كيفاش دير روبورتاج ولا كيفاش اصبح. شوف انا نعطيك العنوان، كيف اصبح اخنوش رئيس الحكومة بعدما، ياك، بعدما قام بنعت المغاربة بانهم ما مربيين. يلا يلا فرجونا، يلا شوف تيفي، يلا تحداكم، عندهم جوج قنوات، شوف تيفي وشوف تيفي لايف، 7 المليون، يلا وريونا، ديروا حمله، يلا حركوا معنا. والو، لانكم نتوما فضائح، باغي تقلبوا على ال buzz، H1N1، احساس، دنيا، المالكي، هويا مسطار، هويا مسطار عائلة الملك، ولا حتى هويا مسطار تعطيكم تصريحات، كتشد لكم خاطركم، فيما تبلاص شي ولد مع شي واحد ما معروفش، تجي تصور معاه، تصور عندكم في الاستوديو وتستقبلوها. هاودي سيروا الله ينعل ما يحشم. تحياتي لكم الاخوان، تلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.